الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وش راكم يا أمهاتي يا خواتاتي؟ إن شاء الله تعودوا بخير وفي صحة جيدة إن شاء الله. اليوم راح نديروا مع بعضنا الرفيس التونسي، راح نديره لكم على طريقتي. إن شاء الله يا ربي تعجبكم الوصفة وتقيدوها وتقولوا لي في les commentaires وجانا مليح ان شاء الله. بالنسبة للرفيس التونسي هذا واش نديروا، واش كيفاه الطريقة نتاعو؟ واش عندنا خواتاتي؟ الدقيق هذا تشروه، ما يعود احرش ياسر ما يعود ارطب ياسر، هاو تعموله ولا سيم مليح. انا هذا شريته بالميزان يا خواتاتي. ها عندنا الملح. دوكا خواتاتي واش نديرو؟ نروحو نكيلو ال bol هذا، نحطوه هنا في المقله، نروحو نحمصوه ونولو مع بعضنا ان شاء الله. هنا درنا خواتاتي ال bol الاول، هنا نحمصو فيه. لازم تكون النار، شوفوا خواتاتي، ما تعودش كيما نقولوا حنايا قاويه. ونحطوا المقله تاعنا ونبداو نحمصو بالعقل، غير بالمغرف تاع اللوح هذه، ونبداو خواتاتي نروحو نحمصو حنايا المقله تاعنا الاولى ونولو مع بعضنا ان شاء الله. هاي المقله الاولى خواتاتي، انا قعدت نستنى فيكم، قلت انا باش نحطوها مع بعضنا في فوق الغرس. شوفوا لازم تولي dorée كيما وتشموا ذيك الريحة الزينة ذيك تاع الدقيق، ثم نعرفوا باللي الدقيق تاعنا راهو تحمص. لازم تحمصوه مليح اخواتاتي، مش تحطوه ابيض، راه ما تجيكمش الوصفة بنينه. لازم تحمصوه التحميصه هذه الزينة، ودوكا نحطوه ان شاء الله مع بعضنا فوق الغرس، ودوكا تشوفوه. شوفوا خواتاتي الغرس تاعنا ها وراه، دوكا كنكبوا فوق هذا اش سموه الدقيق. دوكا خواتاتي دركا يولي طري. لازم من وهذه خواتاتي كاش ما لقيتو هذو القبعات هذو نطيشوهم ما نحطوهمش. هاي هذا الغرسه خواتاتي راهي مسكينه، ماما هي اللي نقتهولي، ربي ان شاء الله يعطيها الخير، ربي ان شاء الله يعطيها الصحة والقوه ان شاء الله يا رب. دركا خواتاتي نروحو نحطو فوق الدقيق ونولو مع بعضنا ان شاء الله. هاي المقله الاولى خواتاتي، شوفوا كيفاش نكبوه فوق الدقيق. شوف لازم يولي باللون هذا باش يجيكم بنين، يجيكم ربي يبارك، يجيكم ما شاء الله. تبعوا الوصفة تاعي هذه خواتاتي ما تندموش. دوك نديروا المقله الثانية خواتاتي وكونوا معنا ان شاء الله. هاو ال bol الثاني، دوكا نقعدوا ندو فيه ونجيبو. لازم ما نحبسوش باش ما يتحرقناش، ولازم يتحمصوا الحبيبات الكل كيف بعضاهم، ونولوا مع بعضنا ان شاء الله. هاي خواتاتي هاي المقله الثانية، شوفوا نقعدوا هكا نروحوا ندو فيه وما نحرقوهش كيما راكم تشوفوا، هكا ندو ونجيبو حتى يتحمص وتطلع فيه هذيك الريحة الزينة ذيك، ثم نولوا نحطوه فوق الغرس. دوكا نزيدو نحطوه خواتاتي فوق الغرس، دوكا نورو مع بعضنا. هاي المقله الثانية خواتاتي، ها نزيدو نحطوها كيما راكم تشوفوا هكا. نزيدو نديرو خواتاتي دركا نزيدو نديرو البول الثالث، كونوا معانا. هانا خواتاتي رانا نحمصو، راني نمشي معاكم بالمرحلة ورا مرحلة خواتاتي، راني مانيش نقطع بالعاني، راني باش تشوفوا كل مراحل الاكل تشوفوها. دوكا نروحو مع بعضنا ان شاء الله، ومن بعد نولي ان شاء الله. هاي المقله خواتاتي هذه الاخيرة، دوكا نحطوها مع بعضنا فوق الغرس، ومن بعد نعجنوها خواتاتي. كونوا معايا. ها خواتاتي دوكا نديروه بالمغرف شوية كعاد سخون، ومن بعد دوكا نشوفوا كيفاش نزيدو نكملوه مع بعضنا. هاي خواتاتي الزبدة هذه ترتيلو، دوكا خواتاتي نحطوها لهنا. هاي تاع ماكله خواتاتي، هاي تهبل ربي يبارك، زينة على الكيف. لازم ديروا شوية زبدة تاع، وهذا زبدة تاع بقرات. ها لازم اخواتاتي ديروا للرفيس تاعكم شوية زبدة تعود مليحة باش تعطيكم الذوق. ها دوكا نعجنوها اخواتاتي كيما راكم تشوفوا هكا، ونولوا مع بعضنا ان شاء الله. شوفوا اخواتاتي ما ننساوش الملح للرفيس تاعنا، شوفوا لازم نملحوه، وعندكم تملحوه ياسر. نديروا فيه، شوف نديروا فيه الكاوكاو كيما راكم تشوفوا هكا، لازم نديروه بشوية كاوكاو. ودوكا نزيدو نديرو خواتاتي جلجلانيه باش يجينا الرفيس تاعنا بنين. ها خواتاتي دوكا نروحو نعجنو كيما راكم تشوفوا، نولوا مع بعضنا ان شاء الله. خواتاتي الرفيس تاعنا كي درنا له هذيك الكمشه تاع الكاوكاو نزيدو نحطوا له هذه الجلجلانيه. جلجلانيه هذه بهذه الكمية خواتاتي تعود محمصه، تحمصوها مليح باش تعود بنتها بنت الكاوكاو، تعود على الكيف، تعود روعه يا خواتاتي. دوكا نزيدو نعجنوه مع بعضنا، نطرحوه ان شاء الله في ال plat، ونولي لخواتاتي كيفاش نطرحوه وكيفاش نقسموه. شوفوا خواتاتي ها ولا الرفيس تاعنا زدنا له جلجلانيه ذيك المحمصه، لازم تحمصوها شوية باش تعود كيما قلت لكم ريحتها كي الكاوكاو. شوفوا خواتاتي كان نعجنوا في الرفيس تاعنا، جا ربي يبارك ما شاء الله، جاي يسخف يسخف. ان شاء الله تتبعوا الطريقة نتاعي، لازم تتبعوها يا خواتاتي وتبعوا المراحل اللي درتها، راهو يجيكم رفيس قمة قمة يا خواتاتي. نروحوا نطرحوه، حبيت برك نعجنوا قدامكم كيما هكا، ندخلوه من فوق لتحت. ودركا خواتاتي نحطوه في les plats تاعنا ونقصوه، ما تروحوش بعيد. شوفوا خواتاتي كيفاش درت الرفيس تاعنا. شوف طرحته كامل في les plateaux هذا، ومن بعد اخواتاتي نبداو نقصو فيه، نبداو نحو الحاشية هذه كيما هكا كيما راكم تشوفوا خواتاتي. ونبداو نقصو فيه مقروضات مقروضات، يعني معينات هك. شوفوا كيما راكم تشوفوا خواتاتي، انا راني ما نشتيش نديرو ب les moules اخواتاتي، نشتي نديرو كيما هك، كيما كان جداتي وكيما ماما يديرو كيما هك، انا نشتي نديرو كيما هك. نروحو اخواتاتي نقطعو كيما هكا كيما راكم تشوفوا فيه، ومن بعد نولوا مع بعضنا ان شاء الله. شوفوا خواتاتي هانا كملنا هذا ال plat تاعنا تاع الرفيس، بقات لنا غير الطريق هذه، درناه مقروضات مقروضات كيما راكم تشوفوا هكا. شوفوا خواتاتي كيف درناه، هانا درناه في l'assiette هنايا. وراح نقول لكم اخواتاتي على الزبدة، ما تقيدوش بيا انا كي درت الزبدة تاع البقرات حتى ستار يا ربي يبارك ما شاء الله. ديروا اخواتاتي ستار ويجيكم ربي يبارك ما شاء الله. وان شاء الله يا اخواتاتي ان شاء الله يعجبكم الرفيس تاعي تاع اليوم، وان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في صحن التقديم ان شاء الله. ها هو الرفيس تاعنا يا اخواتاتي، هانا خلصناه. شوفوا كيف جا ربي يبارك ما شاء الله. شوفوا كيف تحفناه كيما هكا، صيناه مقروضات مقروضات. وبالنسبة لهذا ثاني هكاك درنا تزيين خفيف غير على جال الديكور اخواتاتي. ان شاء الله تدوا ان شاء الله الوصفة هذه وتقيدوها، خاطر ما الوصفة هذه يا اخواتاتي راكم راني درتها لكم من القلب بكل، راني درتها لكم بقلبي يا اخواتاتي، راني حاجة ما دركتها عليكم. راهو يجي شوفوا جو صحي، درنا فيه جلجلانيه ودرنا فيه التمر وربي يبارك، وحمصنا الدقيق حمصناه bien comme il faut. لازم ما تخلوش اخضر باش ما يضركمش في كروشكم. لازم يا اخواتاتي تطبقوا الوصفات اللي راني نقول لكم عليها، وتطبقوا الطرق اللي راني نقول لكم عليها يا اخواتاتي. ان شاء الله يا اخواتاتي انا الرفيس هذا راني ما درتوش ثاني اليوم ولا غدوه، راني سنين وانا ندير فيه. ان شاء الله يا اخواتاتي ان شاء الله تقيدوا الوصفة وان شاء الله تطبقوها، وان شاء الله يكون الرفيس تاعنا تاع اليوم ان شاء الله عجبكم، وان شاء الله نتلاقاو ان شاء الله في وصفه اخرى مع ام وجدان البسكريه. نقول لكم مع الف الف سلامه.